السلام عليكم حبيباتي، لاباس عليكم؟ ترى الاحوال ديالكم كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم مرة اخرى على القناه ديالي، كنتمنى تكونوا كتستافدوا منها. الحلقه ديال اليوم جيت نهضر لكم فيها على القمل الصبان اللي كيجي الدراري الصغار، خصوصا في هذا الفتره ديال الدخول المدرسي كينتشر بزاف. الشيء اللي كيحتم علينا ضروري ننتبهوا لهذه المساله في الوليدات ديالنا. فبزاف من الناس من الامهات اللي كيخافوا على الاطفال من استعمال الادويه، خصوصا الا كانوا مازالين صغار في السن ديال اقل من 6 سنوات. داكشي علاش في هذا الفيديو كنت نقدم لكم وصفه زوينه كتقضي عليه بسهوله، وغنعطيكم اخرى باش توقيو الاطفال ديالكم منه. الوصفه الاولى عزيزاتي كنحتاجو فيها ملعقه من ملح الطعام، زائد 2 معالق من الخل، ملعقه من القرفه، واصفر بيضه. كتخلطوا المكونات حتى كتصلوا على سائل متجانس، ما هو خفيف ما هو ثقيل. بالنسبه للطريقه غنشطوا الشعر الوليدات ديالنا مزيان، وناخذوا الخليط نطبقوه من الجذور حتى الاطراف، ونخليوه شي ساعه بحال هكاك. وخذوا من بعد ديك الساعه مشطه رقيقه ومشطوا من الجذور حتى الاطراف، وغادي يبان لكم انكم كتخلصوا من القمل والصبار وكيكونوا ميتين. هاد الطريقه زوينه مجربه من فرد من افراد العائله، وقلت ضروري نشاركها مع الامهات خصوصا في هذه الفتره ديال الدخول المدرسي. ومن بعد عزيزاتي غدوشو ليهم بالشامبوان اللي موالفين تستعملوا ليهم دائما. غادي نشف ليهم الشعر حيت الملحه والقرفه والخل كينشف الشعر، داكشي علاش قدرنا البيض باش يلين الشعر وما يخليهش الزربه ولا الشعر ينشف. الوصفه الثانيه عزيزاتي هي كيفاش توقيو الاطفال ديالكم منها. هذه وصفه غزاله بزاف، وكنصح حتى الناس اللي كيعانيو من الفطريات في الشعر ديالهم من غير القمل، او حتى لك الناس كيعانيو من الفطريات يستعملوها، زوينه للاطفال ومزيانه حتى الكبار. غنحتاجو فيها عزيزاتي 6 قطرات من زيت شجره الشاي، وكاس ديال الماء، من الاحسن يكون ماء معدني. وغنحتاجو البخاخ، كنعمرو البخاخ بكاس ديال الماء معدني، ونضيفو 6 قطرات من زيت شجره الشاي، ونرشو على الاطفال ديالنا بالليل، ونمشطوا لهم الشعر مزيان باش الخليط او داك السبراي يتوغل لهم في الاعماق ديال الشعر باش في الصباح يصبح لهم ناشف. هذه زوينه بزاف، غتحمي الاطفال ديالكم اصابه بالقمل. فعلا زوينه وجربوها. حلقتنا اليوم سالات، كنتمنى تكونوا استفدتوا منها وتنشروا هذه المعلومات لاولياء الاطفال او الامهات. كيف ما غنبغيو الخير الاطفال ديالنا غنبغيو الاطفال وليدات اخرين. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. بالسلام عليكم.